هل شاناز بالعيد جميلة؟ جميلة، اكيد جميله، عندي جمال الروح. كاين بزاف ملكات جمال ماشي شابين بزاف، داو ال titre. Parenthèse تبقى بدايتها شوية في روحك. شبيك؟ كان niveau، mais t'es malade نتايا، راكي تشوفي في روحك star انت؟ وش بيك عباك؟ انت مريض، اقسم بالله غير انت مريض. راني نشوف في روحي star، bien sûr انا star. الله يهدينا يا ربي. عرفت كيفاش تسقسيو باحترام نجاوبك، point. عندي جمال الروح. صحة شريبتكم ومرحبا بكم في عدد جديد من أعرف نجمك. ضيفتنا جات لابسة noir، تقول حست واش راح يصرالها معانا اليوم وحزنت à l'avance. إيه نسيت ما قدمتهاش، ضيفتنا هي المتألقة شاناز بالعيد، عارضة أزياء جزائرية مثلت الجزائر في مسابقتين على مستوى العالم العربي والعالمي. إيه. مسابقة Miss Tourisme Univers زيد و Miss Humanity. زيد. تحصلت على لقب Miss Arabe، وقبل هادشي كامل كانت عندها مشاركة في مسابقة Miss Algérie 2014. شوف سيدي، ونسيت تاني ما قدمتش اللي راح يخرجها من رحمة ربي، اسلام. دخلتي حياتي شعل فيها الضوء، قولي وي وي. كيفاش حتى شاناز بالعيد دخلت في ال domaine تاع ال fashion والمايك؟ ياسين بدا البرنامج بأسئلة standard وضيفتنا ما بخلتناش بالزوخ. انا هكذا، انا كنت صغيرة كانوا كي البنات يلعبوا عريس وعروسه و je sais pas تاع الدراري، انا كنت نحب نلعب هذه تاع عرض الازياء، نضل قدام المراية نبدل، نحب نشوف روحي Barbie، voilà نحب هذا. باربي. كان هو يجذبني. ربما كاين بعض المشاهدين ما يعرفوش زعما المواصفات تاع Miss Algérie. يقيموا غير على الزين، تسمى هل كما نقولوا اللي يحسبوا غير على الزين، يحسبوا غير على الجمال. ملكة جمال اي بلد. انا نقول لك بلي كل وحده، كل Miss فاتت عندها الحاجة les capacités اللي خلاوها باش تكون ال Miss، زعما elle n'était pas là par hasard، يعني ما كانتش نهضر. كاين بزاف ملكة جمال ماشي شابين بزاف داو ال titre. وانت تشوفي روحك شابه؟ انا خلي الناس يحكموا. جاب يا ربي كيما نقولوا زين الانسان، كيما نقولوا حنا ناس بكري زين بنادم. على حسابها اللعب بدا يخشان، ان شاء الله برك نهار تاع اليوم يفوت على خير. انت ما درتي فيه والو، انت بدلتي فيه. هل عندي سؤال، est-ce que شاناز بالعيد دايرة des chirurgies d'esthétique؟ Non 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 non، معليش تكوبي على بالك ماشي دايرة chirurgie esthétique، نروح معاك وين حبيت وين. ما تشوفي روحك في المراية؟ Bien sûr نشوف روحي في المرايه، bien sûr ماشي دايرة chirurgie esthétique. وين راهي chirurgie esthétique؟ وين راهي chirurgie esthétique؟ وريلي وين راهي chirurgie esthétique. الله يهديك، tu m'attaques، tu m'attaques. Non، désolé، désolé. في la télé دير لي هكذا، شبيك؟ كان niveau، mais t'es malade نتايا، mais انت مريض، انت مريض. اسلام طعنها في القلب بهذه الكلمه، قطع لها المشاعر. كلمة attaque هذه ماشي خدمه، parce que tu attaques. اذا ماشي اهدر gentiment، parce que اهدر gentiment، تعلم كيفاش تهدر مع الناس، اهدر gentiment. اذا ماشي دايرة. اهدر معايا gentiment، اهدر معايا gentiment. بوف دار لي هكذا، ماشي malade. ما ندوزش معاك. شافتك هكذا. ما ندوزش معاك، bien sûr شافتني هكذا، اي bien sûr شافتني هكذا، ما ندوزش معاك. اسلام، اسلام. هذا ملي جاز صبري ماشي قي زعما من déjà ملي دخلت راني نشوف فيك. هذه اسمو dentiste، هذه اسمو dentiste، هذه يكون عندك سنة تروح تسقمها اسمو dentiste، ما اسمهاش chirurgie esthétique، فهمتني خويا؟ قلت لك ما درتش، ما درتش. او دوك تقتلني يخا بالسيف، يطاكيني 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 شغل راك يا وليدي، الله الله محرج. شي قاعدة تهضر معاهم؟ لا بصح ما عنده un problème معايا يقوله لي، دوكا خافي وجهي خص غير الضرب ما ضربتنيش. لا لا بصح لا لا، comme si عنده un problème ملي دخل هو مشنب. Déjà كي دخلنا سقسيتك، قلت لك شكون فاتوا معاكم avant، دار روحو ما سمعنيش، راح شغل نقي روح معليش سكتنا. قلت لك خويا العزيز واسمك راني معاك gentil ولا واش حبيت gentillesse فوق هذا الشيء؟ كي شايفه روحك هكذا قدام الناس، الناس يروماركيو. تقلقيش، ما تقلقيش، ندخلوا على المونتاج. ما تقلقيش شاناز، هذا غير ال début، بصح مازال القدام. يقولوا بلي شاناز بالعيد ال plat préféré تاعها هو الزيتون. نموت على الزيتون. الزيتون بالدجاج ولا؟ كيما يكون الزيتون، نحب الزيتون. كاع les plats algériens ناكلهم. اسلام، plat تاعك préféré وشنو؟ رشته، رشته. انت؟ انايا نحب البركوكس. بركوكس وقت ما يوالمش بزاف les mannequins، العجين. Si si، انا ناكل، ما عنديش. تاكل بسلامتها، باين على الخدود ولا esthétique. هي اكيد كاينه régime spécial. لكن انا عندي معلومات تقول انه الناس تاكل واش تاكل ما كلش. تسمعش. voilà، كاين régime spécial اللي تبعوه، بصح انا من عند ربي، donc ناكل وما نسمعش. يقول لك كاين هادو يقول لك العود ديالهم داير هكذا ولا حاجه. عود رقيق، voilà. عودهم رقيق، الله يبارك. اسلام ثاني. ديري رياضة normalement؟ رياضة ندير. واش مسؤول؟ رياضة ندير fitness، كي نروحوا عندنا ال programme ديالنا ندير رياضة et tout، بصح الاكل ناكل كلش كلش. يا درا الحصة ولات normale ولا الهدوء ما قبل العاصفة؟ voilà، justement حنقول كاين بزاف بنات جزائريات يجوا يسقسوني، يقولوا لي شاناز on veut faire، on a peur. درت filler، filler هذه كي تكون عندك نقولوا une différence ما بين الشفه الفوقانيه والتحتانيه، ديرها باش تعاود تولي كيف كيف. هذا ما كان، parce que انا c'est des injections. هذه ماشي عملية تجميليه. العملية التجميلية تروح عند الطبيب يفتحك ويبدل لك. كما اللي دير هذيك هيفا وهبي. يبدل لك. ولات الحكاية تاع العملية تجميلية، يا خاه يا درا حكايتها كيفاش راح تكمل؟ بوتوكس ولا بوتوكس ولا واش يسموه هذا، c'est la même chose، non؟ هذاك هو filler. يديروه les stars. خلينا نروحوا هو كي تشوفي فيه روحك star، كي تشوفي فيه روحك star، star star star. والله ما نكمل معاه، راكي تشوفي والله العلي العظيم غير نروح. سمحي لي، c'est pas logique. راكي تشوفي في روحك star، انت واش بيك عندك؟ انت مريض، اقسم بالله غير انت مريض. راني نشوف في روحي star، bien sûr انا star. الله يهدينا يا ربي، mais هذا شكون؟ شوف البنادم من جابوه، bien sûr انا star، mais هذا مريض. على بالك من جبت هذا البنادم هذا البورورو هذا؟ روحي نحيلي، الله يستر، روحي نحيلي. انا اللي ما نريحش مع star، ريحي. روح. ريحي. روح، الله يسهل، روح. أنا راك اللي بطيت نخرج. déjà. أنا اللي نخرج. راك بطيت، راكي تشوفي في روحك star، mais هذا مريض هذا، انت مريض، على بالك انت مريض، اقسم بالله. صافي هو ما يعرفش خدمته، اعرف نجمك، صافي هو ما يعرفش خدمته. ما تشوفش فيها من الفوق للتحت. attention attention attention، je te gifle là. وين جبتو هاد la pourriture؟ وين جبتو هاد la pourriture؟ هاد البنادم من جبتوه؟ يا خاه شملها الكاس، هذا grave مهبول. شوف شوف، اقسم بالله غير نضربك، شوف والله غير ضربتك، انا قلت لك، انا قلت لك. اقعدي اقعدي شاناز. ما نقعدش. هذا جديد. لا. شاناز. ما نديرو نقعدش. période d'essai. ça va pas، اسمح لي، وين هو ال directeur تاعكم؟ صبري صبري. وين هو ال directeur؟ نديرو période d'essai. وين هو ال directeur تاعكم؟ ال directeur تاعكم وين راه؟ وين راهو non non، je vais parler مع ال directeur. non، نروح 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 نروح. هذا جديد. يا خي شفتي واش دار؟ شفتي واش دار؟ mais c'est grave، على بالك يا هذا بنادم. هادو كاع ما يجوزوش، لازم تلقاو. لا يجوزوا ولا ما يجوزوش، الله يسهل، بصح شفتوا واش دار؟ شفتوا واش دار؟ على بالك je le tue، على بالك اقسم بالله je le tue. مهبول هذا، يشم في كاسي ويدير لي هكذا، مريض على بالك. ريحه، تشوفي شاناز باش نكسروا. لا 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 لا، نروح نروح، لا لا والله غير نروح، لا لا، خلي لا الله الناس، والله يا ربي العزيز، يا ربي العزيز، واش هاد العباد؟ واش هاد العباد؟ واش هاد البنادم؟ من جبتوه؟ من جبتوه يشم في كاسي؟ هذاك grave، اقسم بالله grave grave، راني نرعش. ريحي شاناز، ريحي. هذا ماشي بنادم، هذا ماشي بنادم، c'est pas un être humain، c'est pas un être humain، il est méchant، il est méchant méchant méchant. شوف، اقسم بالله غير ضربته. والله غير حبسوني على جالك، على بالك. خلاص اسلام، روح. عرفتش، انا حاب نقول، انا حاب نقول لك، انا حاب نقول لك. انا واش درت لك بصح باش دير لي هكذاك؟ بكيتني، رعشتني، وقلت لي انا واش درت لك؟ اسلام، قولها علاش جبتها لهنا اخو. باش نديروا la caméra cachée. راكي تشوفي في روحك star، انت واش بيك عندك؟ انت مريض، اقسم بالله غير انت مريض. شاناز اليوم بروفيتي لنا بلي الجمال وحده ما يكفيش، لازم شوية شطارة وبزاف قباحه، وقدرتي اليوم تجيبي حقك. حنا نقولوا لك سمحي لنا كي هبلناك وخرجناك من رحمه ربي، وبالتوفيق في مسيرتك وحياتك العمليه. استنى، قبل ما تشربي دقيقه، هذه ريح ملاح. لكم شحال رمضانكم، رمضان بصحة ولهنا، وسمحوا لي لا تقلقت بصح. غالب.